باش تكون مقاول ما سهلاش، ولكن ماشي مستحيل. السلام عليكم مستمعينا ومستمعات، nos auditeurs, auditrices, prêts à la راحتكم دابا؟ Je parle avec Nassim Moulin et Hamza Kazawiksan avec moi au studio. حيت سيدي ملي دخلنا الاستوديو هما ضحكين عليه. ليبيزود اللي فات كنت قلت لي زيكوتور بلاصه لي زوديتور. صافي بقيتوا على راحتكم دابا، قلتها صحيحه. بعد مزيان خاصني نقولها بالونجلي، خاصني نقول ليسنرز حيت ديك الساعه فيها اولاد وبنات. بون مرحبا بكم à notre épisode, à notre jour, mais les mêmes personnes. هاد المرة on va parler du sujet de l'inspiration. Si vous vous rappelez bien l'épisode les fêches, on a parlé des obstacles de l'entrepreneuriat. C'était quoi les difficultés des travailleurs individuels et libres et libéraux. Bon, tout d'abord Nassim, قلنا كي دازو السيمانة ديالكم؟ خدمة أخي، c'était سيمانة bien chargée. D'accord, d'accord. خدمنا une nouvelle collection ديال des switchers, des designs et tout. D'accord. Pour le store e-commerce اللي خدام عليه. D'accord. Le store e-commerce c'est Miniuk.com. Miniuk.com. قلتي des sweatshirts ou عندكم d'autres types de d'autres types خدام على on prépare pour la Saint-Valentin en fait. خويا la pression. La pression. ياك فهمتينا حمزة. La pression en tant que دري خويا نبداو من دابا حنا كنفكروا. انا قول لي في كل شيء. قول لي من دابا وانت كتجمع. D'accord. ضروري. Mais plutôt côté business, tu es d'abord je suis en train d'anticiper. ضروري. Tu dois au moins planifier واحد 6 mois à l'avance شنو خاصك دير و les étapes اللي باغي تسكالادي باش توصل لك لي زوبجيكتيف اللي انت حطيتيه في داك لي 6 mois ولا في داك البلانينغ ديال العام. دابا انت tu anticipes côté design, communication ولا les fournisseurs ديالك؟ كلشي الصراحه. الا ما انتيسيبيتيش من شي حاجه تدق ليك خارجه ليك من الجنب مشى ليك البلان كامل. Donc tu pourras jamais تحيد كاع les imprévus. كاين كتقدر. C'est clair, mais on essaye بحال قلتي de corriger sur le moment rapidement et anticiper les choses. عرفتي حمزه ما عندوش ما هادشي ديال لي كوميرس. كيسمع بحال كيسمع الكائنات الفضائيه. كيجيني كيدخلوا فيها بزاف ديال لي انترفينون. نايس. داكشي علاش شاكان كلش. لا هي لا كاباسيتي ماناجيريال ديال الواحد. جو كريتيك با فهمتي بالعكس ريسبي بور لي جون كي. انا راه ماشي بوحدي، حنا اون بيتيت ايكيب بيان سور خدامين كل واحد تيتكلف دو on va dire deux axes de développement. Un essai plus technique et je fais un petit peu de design on va dire, mais pas trop, donc c'est pas ma spécialité. J'essaie de faire du mieux que je peux, mais je laisse la chose aux professionnels. الدراري والله كاين واحد لو ديكتور انا ما كنفهمش معاه بزاف. تيقول لك الا كنتي بوحدك tu arrives plus rapidement, ou الا كنتي en groupe tu arrives plus loin. ولكن انا ما فريمون ما كنفهمش مع هاد القضيه حيت دابخي ليكسبيريونس اللي كنتي بوحدك tu arrives nulle part. C'est vraiment. C'est très rare. C'est très rare. Ça dépend de. كتلقى au moins un partenaire, au moins une famille, une épouse, des enfants, كتلقى des parents. Il y a toujours quelqu'un qui est là pour te booster ou يكون غير moralement. C'est vrai. ما يمكنش. انت وحده ما تتصفقش. فوالا مي كترفق يعني. Mais voilà, c'est juste pour dire للناس اللي كيسمعوا لينا c'est que الا كان شي حد معول يبني un projet, que ce soit un projet de vie, un projet de business, il faut toujours من الاول تعول على راسك واخا تكون ليدي ديالك mais tu vas avoir besoin de des gens اللي يعاونوك. هادشي علاش لا بليبار حتى لي ستارت اب باغ اكزومبل كتلقى ضروري في لي فونداتور تلقى جوج. souvent كتلقى deux co-fondateurs اللي هما كيكون ان كوفاوندر بيزنس وان كوفاوندر تكنيك. اكزاكتومون. هادشي باش كتقدر تعاون لو بروجي باش يطلع بلو رابيد. سي كوم ان باتو. سي فريمون كوم ان باتو. انت غادي تشد يعني داك لو فولون ديال الديريكسيون، واحد اخر غادي يشد الجهه الاخرى. دونك لاحظتوني كو ليدي كاينه ولكن ما كنعرفوا والو على لي باطو. ياك لاحظتوا هاد القضيه بابور تريبور دابا انت كتشد هنا والاخر كيشد ليه وهادوك تيشدوا تما. المهم باطو الناس خصو يمشي. فهمتيني بعدا. سي فري البيزنس بلا التكنيك راه ما يمكنش، والتكنيك بلا بيزنس راه ما كاين والو. دونك لي دو سون كومبليمونتير باش الواحد يقدر يوصل بعيد. المهم تكون نيتك زوينه، تكون عندك اون فري فولونتي اي بي فوالا tu دير اللي عليك. يسوفي دير اللي عليك. رجعوا لذاك لو ديكتون اللي كنت قلت في لو روا حسن 2 سي لو سوكسي سي با تكون انت هو الواعر ولا تكون انت هو الذكي ولا تكون انت هو اللي واعر في شي دومين ولا شي حاجه ولا هو المطور. لو سوكسي سي جوست نو با اباندوني.
كيما بغيتي تكون يعني كيما بغات تكون لا سيتوياسيون ديالك جو سي كو كاينين يعني سي ريلاتيف كاينين دي سيتوياسيون بلو غراف كو دوطر ولكن يسوفي دو نو با ابوندوني صافي ديرها في راسك هادي وسير وارتاح سي فري كول ما قلتيش شنو السيمانه ديالك حمزه سيمانه دازت شويه صعيبه ولكن زوينه دازت المهم سيمانه لا دازت زوينه واخا باسكو بديت الخدمه على نوفو بروجي اللي دابا وليت بديت كنحط لي زيدي كنكتبهم وداكشي داكور وكنحط لي بوين اللي غادي خصني نبدا نخدم عليهم من دابا بور فهمتي بور لو موين اي سافون شويه سافا ترونكيل بارلون دو يعني السوجي ديال اليوم هو الانسبيراسيون عرفتي حمزه كيدير واحد البلان زوين في لا شومبر ديالو في الدار كيشد سيدو واحد الطابلو كبير بيض ومعلقو في البيت واشاك فوا راه كنصدمني جيت عنده باللي اشاك فوا كيزيد معمر داك الطابلو كيحط فيه دي زيدي على حساب هذا البروجي ديالو اشاك فوا كيزيد يفيق tu peux nous en parler واحد شويه اخي حمزه هذا البلان مساليش نتايا ولا شنو لا ديرونجيت كنت بغيت غير نوريه باش ما توري طابلو وراه حنا في بودكاست اصاحبي السيد مصور لا لو طابلو صاحبي كان اورغانيزي فيه بلوس لي زيدي داكور سي يوزر ستوري سي باسكو البروجي بيني وبين كلشي سي اون بلاتفورم ياك سي صا سي اون بلاتفورم ديال بلا ما نقول علاش دابا من بعد خايف من الكونكورونس لا ما كايناش فهمتك ما كايناش مازال انت هو مستر ميستري راك عارفني عزيز عليا هكا عرفتي المشاهد يبغي يهضر من لو فان فوند للبيت اشكون لاحظتوا بان لا فوا ديالي بعدات سي باسكو حلات لي الهضره ولا تكا وي لا اللي تكيش اخويا تكيش فهمتي لا حنا معاك anyway كملنا الطابلو اي بي تو نو دي ان بو كنحط فيه كلشي سي فريمون قسم واحد شويه فيه دايرو على حياتي بيرسونيل وقسم واحد جا كبيره دايره على لو بروجي ديك جا لي بيرسونيل تندير فيها تو دو ليست اللي خصني ندير لا كوتي بيرسونيل لا كوتي بروفيسيونيل الجهه الاخرى كنحط فيها بلوس لو كوتي تكنيك شنو غادي خصني بلوز او موان لي فونكسيوناليتي اللي غادي يكونوا Ben, c'est une introduction parfaite pour notre sujet de l'inspiration, c'est que il faut faciliter la captation de l'inspiration. Fin, tu vas noter, il faut toujours être prêt à que tu passes à l'exécution, là au moins tu prends note. Par exemple, Eminem, le rappeur, quand il dit que ديما دوك لي ستيكر نوتس ولا في البورطابل ديما تيكتب تيقيد في النوتس دي ليريكس فاش كيبغي يريح يخدم ان مورسو كيجبدهم كاملين وكيبدا يتانسبيرا كاينين دوطخ اللي كيستعملوا ديك الميمو فوكال عندك في التليفون دابا واخا يكون عندك واخا التليفون عظم كاين ديما داك ميمو فوكال كتسجل جاتك اون ايدي تو لونغيستر وتسمع لها من بعد تيتروبوزي تقدر فاش تسمع لها تعاود المهم لو بوت سي فاسيليتي لانسبيراسيون لوي دوني دي كانو ما تمشيلكش ما تنساش ديك الفكره اللي جاتك ولا ديك الحاجه اللي تانسبيريتي منها ما خصكش تفلت لك فوالا سي سا تكون مقيدها كو سوا ان بوت بابيو تحطه في جيبك وجوستومون يعني كوم يعني بور كومبليتي هاد الانتروداكسيون هادي شنو اللي تقدروا تقولوا بالنسبه لكم الانسبيراسيون واش يعني بحال دايره بحال كاين اللي كيقول لك باغ اكزومبل لا جوا كيقول لك لا جوا سي با ان ايتا يعني سي با اون سيتوياسيون كتقول دابا انا عايش لا جوا لا كيقول لك لا جوا سي دي دوغري c'est des degrés de feeling اللي كتوصل ليهم بعض المرات سي بحال دي بلافون مره كتكون عايش واحد الحاجه تالمون زوينه كتوصل ليها بحال قلتي غير كتقيس لا جوا وكترجع يعني سي جوست كلكو سكوند وصافي يعني بور فو واش الانسبيراسيون واش هي بحال هكا عرفتي تعمقتي واش حتى هي سي جوست دي دوغري يعني سي جوست دي زون دو فيلينغ او بيان دو كونسونطراسيون ولا سي ان ايتا اللي كتعيش وكتقول صافي دابا راه دخلت في الانسبيراسيون à mon avis la question c'est un exemple comparable ياك c'est un exemple comparable حيت مع لا جوا داكور حيت سي ان سونتيمون اللي سمح لي نرجع للكونسيبت اللي حنا خدامين عليه واللي الوالده فوندي وعطاتو ان نون اللي هو لويزم وي لويزم سي دو ريبريزونتي on va dire le vécu donc le vécu les sentiments ديك لا جوا elle peut on arrive à la ماشي انا mais l'artiste lui-même arrive à symboliser داك le sentiment ويعبروا que ce soit à travers une toile ولا un poème ولا un morceau de musique يعني فاش كتكون وصلتي دو quelques secondes de joie داكشي اللي عقلتي عليه tu l'immortalises bien sûr tu essaies de l'immortaliser ou تخليه dans les annales ça c'est clair OK donc داك le moment داك le feeling اللي حسيتي به في ديك le temps X تيشدو l'artiste
وهي باش تتانسبيرا منه دونك D'accord. Donc voilà, on peut dire que c'est pas vraiment une zone. Il est déjà l'électribarite inspira. Déjà la définition elle-même pour t'aider. Il est ramaché que je vous le sais faire une zone d'inspiration. Et c'est pas une destination, mais c'est plutôt tout au long de la journée d'elle, tout au long du trajet d'elle, des moments, des des flashlights, c'est comme des éclairs, des pics, voilà, des pics que ce soit, on sait pas, que ce soit un علاقة subconscient forcément, ولا يعني كتوصل لهم كيجيوك des idées, voilà, ça بحال كشي كتفكرك في des choses ولا كيجيوك des coïncidences qui font que كيطيحوا لك دي نوفيل ايدي ولا دي نوفيل فاسون ترافاي ولا كيلكو سوا هادشي اللي انسبيرك. با الدراري رونطرون دون السوجي يعني بالنسبه لكم نتوما واش انا غادي نهضر على هاد القضيه سي كوا لي ميور فاسون بور تروفي لانسبيراسيون. ديجا راني بديت في لو سوجي دونك ملي هضرت على لو فيكو داكور سي دي فوا يا دي سيتوياسيون في لا في اللي شي واحد تيشوفهم يمكن ما يعجبوش داكور تكون غادي في الزنقه تشوف un couple qui se dispute. Oui. Ça te donne واحد la rage, واحد la haine. Oui. Au plus profond de toi, اللي تبغي t'exprimer. Peut-être que شي واحد غيكتب une chanson. D'accord, je vois. غيكتب une chanson pour représenter la haine qu'il a ressentie dans le moment اللي شاف ديك la situation. Et pour toi, la même façon de s'inspirer une chanson pour un artiste, le même concept en tant qu'entrepreneur, l'inspiration d'un business. Bien sûr, donc le vécu, donc quand tu es, on va dire, dans une situation, on va dire par exemple, comme l'exemple قبيلات كنت في un cabinet chez un médecin وبان لي l'aquarium وغير من داك l'aquarium je me suis inspiré juste pour situer les auditeurs ديالنا قبيله فاش كنا كنهضروا في الاوف يعني قبل ما نبداو التسجيل. Voilà, donc, oui, exactement. مشيت انا تنهضر ونسيت يسحب لي هما معنا ديما دونك شوف سي مون جو برات انا ما هضرتش على شنو طرا في السيمانه ديالي ويسير على الله والله ماشي مشكل. وي وحيت انسبيرينا بهذا الموضوع جوستومون السيمانه ديالي داز فيها والو راه خدمه وصافي كيدير. جو مسوي انسبيري من داك لاكواريوم و جو فوز اي بروبوزي واحد ليدي لقيناها افونغارديست دونك ما يمكنناش نديروها في هذا لو طون دابا في 2020 بوتيت كو غتجي دون 5 ans ولا دون 10 ans غنشوفوها وغنتفكروا هذا البودكاست وغنتفكروا هاد لابليكاسيون ولا هاد ليدي اللي كانت جاتني دونك وي لانسبيراسيون ولا داك لو مومون اللي انايا شفت فيه داك لاكواريوم سا ما دوني واحد لا جوا اي من ديك لا جوا جي تروفي ان سيرفيس. D'accord, donc ça m'a inspiré en tant qu'entrepreneur. Donc voilà, le vécu. Le vécu. Je trouve il y a une autre façon c'est parlons du vécu net, mais plutôt il بغينا نزيدو نتعمقوا فيه نقدروا نقولوا que تقدر تكونسونطرا حيت surtout تيقول لك par exemple le blues, la musique du blues, la source ديالها c'est la souffrance, c'est le malheur. Quelqu'un اللي عايش السعاده في حياته il pourra pas vraiment jouer du vrai blues. Mais en fait les جينا décortiquer هاد القضيه ونهضروا على l'inspiration c'est que en fait كتحاول ترفليتي les moments qui ont été gênants في حياتك des échecs des expériences دوزتيهم ما صدقوش يعني الا كنتي تقدر تربح منهم شي حاجه بيسكو ما صدقوش ولا كانوا دي مومون جينون دو تا في يقدروا يكونوا هما لا في بيرسونيل الا قدرتي تربح منهم شي حاجه زوينه حيت عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم تقدر تربح منهم هاد الانسبيراسيون يعني كتفكر فيهم كتحاول تشوف تقول راسك شنو اللي وصلني لديك لا سيتوياسيون شنو اللي خلاني نعيش داك ليشيك ولا خلاني نتحط في سيتوياسيون جينونت وهذه سا بو اتر لون دي فاسون اللي نزيدها على لو فيكو باش انك تو تروف لانسبيراسيون. فوالا انا هذه بعدا كنستعملها واحد شويه جو مو دي او موان نربح من هاد لي سوفونير هادو نربح منهم شي حاجه كي فا مي سيرفير دون لو فيوتور. والله انا عندي اون اوتر فاسون كاع بعيده شويه على هذاك سير على الله اخي فيدنا بلوز او موان كتخرج داك لو سوجي اللي بغيتي تانسبير عليه الا كنتي خدام مثلا على شي حاجه اكس وي دير مع دي بوت اللي انت موالف كتريح معاهم كتهضر معاهم في دي سوجي بروفون وي دونك كتلاقى معاهم في ان كافي وشي ولا في شي بلاصه وكتقول لهم الدراري اليوم كتخرجوا اونصومبل اكزاكتومون كتقول لهم الدراري اليوم غنهضروا على هذه عافاكم عطوني دي زيدي ولا فهمتي ان ديبا كتصبر واحد 4 ساعات هذا كيطلع عليك عاد ولكن من بعد كتاخذ من عندهم دي زيدي تري انتريسون دايوغ تقدر غير في الطريق باش انت خارج عند دوك الدراري طيح عليك اون ايدي ولا شي حاجه اللي تقدر تزيد تانسبيريك بحال دايوغ داك خونا اللي قاد دروبوك جو بونس شنو دروب بوكس جو بونس داكور واش هو ولا وي ترانسفير المهم واحد فيهم
دابا كان سي ان ديفلوبور ولا المهم كان نسى لي فيشي ديالو في الدار وكان جا مشى كان غادي يتلاقى افيك ان كليون ويقول هو نسيت الاخر دونك هو في لو روتور ديالو فاش كان راجع للدار ديفلوبا داك اللعيبه ديال انه غادي خصو يحط لي فيشي لي بوزوان اكزاكتومون سي من تما جو بونس كو دخلت لا مونتاليتي ديال واه اكزاكتومون باش ولا كيحط لو فيشي ديالو في واحد الكلاود كيمشي فين ما كان يقدر يلقاه نايس اخويا سي صح سي صح كلها شنو كاين اللي كيتحن سيرتيكا وكاين اللي كيتحن يخرج منها بروجي كيسوا لي مليون دو دولار je vois c'est intéressant donc بلي انت هضرتي على sortie entre potes خرج tu te mets dans un état اللي tu es prêt à trouver des idées un état positif bien sûr يعني انت الا تحنسرتي طرا لك دي بتيت تروك تعلم منهم ماشي غير عسى ان تكرهوا شيئا هو خير لكم جوستامون كول دونك هي ديك ملي تتلاقى مع صحابك ولا مع لي مام سي ا بوبري هي ديال اللي باغي نهضر على l'entourage ou la famille c'est un petit peu on va dire la zone de confort donc ديك la zone de confort des fois الواحد خصو وي هي زوين تبقى فيها ما كرهناش كنا نبقاو في واحد لا زون دو كونفور وعايشين بخير ديك الكاشه ديالك وديك السخونيه غير الكلمه ديال الكونفور كترشح كونفور فهمتي سي كونفور تاع البودكاست اخويا ديك لا زون دو كونفور خصك تهرسها اكزاكتومون دونك دي فوا خصك تهرسها خصك تخرج تمشي peut-être avec les membres de la famille oui mais تخرج في شي بلايص اللي on va dire peut-être تمشي تقرا في بلايص واحد اخرين في نوتر فيل donc tu te mets à nu tu te mets à nu mais de façon de parler oui الدراري عندك تعرّاو الدراري عندك تعرّاو voilà mais tu te mets à nu et tu deviens un peu plus exposé un peu plus vulnérable oui l'idée انا بغيت نقول c'est de se sourcer la zone de confort et en dehors de la zone de confort. Donc en fait de prendre on va dire les meilleurs extraits منهم جوج داكشي الزوين اللي من هنا ومن هنا حتى هي راه يمكن لك انت فاش قلتي l'entourage يعني c'est la famille les amis en gros pour une zone de confort ça entre faire les amis et la famille. parfois راه faut même changer داك l'environnement ديال الخدمه. باغ اكزومبل الا كنتي في موالف كتخدم غير في بيتك ولا في بيرو ديالك ولا شي حاجه تقدر باغ اكزومبل داك النهار بالضبط غادي تهز بيسي ديالك وغادي تمشي لواحد البلاصه واحده اخرى غابه ولا بحر ولا جو سي با المهم سي كتبدل داك لونفيرونمون ديالك كيجيوك دي زيد جداد كتبدل هذه واعره حيت دابا اصبحنا في الديجيتال خدام بيسي ديالك انت فين جالس اون طونك بيرسون ماشي مهم سي فري خصك بيسي انترنت عاون راسك فهمتيني ديك help me help you فهمتيني help me help you يعني دير لراسك لونفيرونمون باش يعاونك تلقى الانسبيراسيون وتلقى ديك لونفي دو فريمون كونتينيو في الساكريفيس ديالك وكونتينيو في الخدمه اللي كدير وفريمون هادشي لو بوين اللي جبتيه زوين بزاف باسكو ديجا جايو ليكسبيريونس فواحد لا ستارت اب هنا نيت في الرباط وكانوا عندهم واحد لو تروك زوين بزاف يعني كو جو بارطاج مع الناس اللي بغاو يديروه سي كو با فورسيمون بعض المرات انك تخرج برا البيرو ولا تخرج برا الدار سي جوست غير في البيرو ديالك النيت باغ اكزومبل كتكون جالس في لاشيز ديال البيرو تقدر تنوض وتقلب الى عندكم زعما اون كويزين اون بوفيت دير لا بيسي ديالك تريح فيها ولا اذا عندكم ان بتي فوتوي فكرتني الفوتوي فكرتني في واحد لا فيديو شفناها وريناك ديك لا فيديو ديال الفوتاي اللي كيبغي كيدير لا برونونسياسيون ديك كانت واحد لا فيديو سور فيسبوك و سور انستا واحد الدري عرفتي مسخوط شيطان عرفتي زعما تيدير ديك لا برونونسياسيون فرونسي الناس اللي تيقولوا السيبير انستالاسيون تيقولوا الدراري ما تقولوش الفوتاي تيقولوا الفوتاي ما تيقولش ايرجون كتزيد تخلع كنقولوا اورجون فوالا non pas le ou voilà bon pour revenir à nos moutons c'est تقلب على بتي فوتوي لا بوفيت بدل لو بيرو واخا تبقى غير في نفس الدار ولا في نفس لو بيرو مي تو شونج الديسبوزيسيون ديال الدماغ ديالك كامل تيتبدل اكزاكتومون سا بو دوني دي زيدي فوالا ديجا لون دي زول زيدي يعني من غير هاد القضيه ديال تبدل البلاصه اللي انت فيها pour trouver l'inspiration je trouve que en général essaie في le temps libre ديالك في le temps libre de faire des activités qui vont te challenger qui vont te défier يعني que ce soit un sport لازم جرب لا بوكس جرب سير الغابه جري مع راسك دير ان بو جوغينغ يعني او ميم طون راك في لو طون ليبر ديالك tu fais un truc مزيان لصحتك mais il faut juste choisir une activité qui va te challenger
Parce que فاش كتشالنجيك c'est comme si tu te ressources كتعمر الداتابيس ديالك ديال السوبكونسيون خاص ديك الداتابيس سوبكونسيون كتعمرها يعني ماشي قلت لك انا سير تلاح من الهليكوبتر وداكشي اللي غالي شويه مي سي جوست يعني ديال الباراشوت ولكن سي جوست دير شي حاجه اللي فوالا واخويا حيت قلتها بقيت راسي ما قلتش باراشوت دراري ما تلاحوش من لي تلاحوش من الهليكوبتر عندك شي واحد يتلاح من الهليكوبتر اون توكا شي واخا تكون غير تفرج في شي دوكيومونتير اللي انت ما مولفش كتشوف داك لو تيب دو دوكيومونتير واحد يبارتيسيبي لان اتوليي دو بوتري ولا دو بانتور ولا دو سلام truc كيعجبك. دي تروك دابا اللي بيان سور ماشي شي حاجه اللي تبزز على راسك ما باش بقيناش تبقى- في 2000 اللي تنقولوا الرباط ما بقى فيها ما يدار راه دابا ملي تتقلب كوميم تلقى صاحبي. كاينين دي اتوليي دو دروات ا غوش كي سون كونستيتيوي راه واخا تكون فيما كنتي ديجا خويا الرباط راه كتهضر على العاصمه السي واه واحد دا كيغوت خويا زهر ولكن فريمون شي واخا تكون في الغابه واخا تكون في ان بتي فيلاج واخا تكون بوحدك اللي ساكن في الصحراء il faut juste le point de te défier pour trouver l'inspiration ne change pas où que tu sois فهمتيني فيما كنتي voilà c'était ça le وي Et puis voilà, donc c'était ça l'idée les coachs Paringol pour trouver l'inspiration, essayer de vous challenger pendant votre temps libre. Ouais. Cool. Ouais, c'est une bonne perspective. En même temps, les voyages, ça Oui. m'a permis de trouver des idées, de m'inspirer. Voilà, donc tu vois, Ça a c'est un été- exemple ça de a façon été- de te challenger. Exact. Donc, D'accord. je vais pas donner des idées à chaque fois au fur et à mesure que je donne des exemples. Mais un voyage à la Turquie, Oui. j'ai eu une petite idée. صاحبي دوك الناس خادمين بلادهم بعدا. Oh, تحية والله حتى vraiment, تحية. خدمين كاع لي سيكتور خدمين كاع ملي كتوصل لايغوبور وانت هي كتقول واو انت كتخرج فيها. المشكلة سي دي جون واش تبقى هنا فوالا فوالا احنا مازال باش نهضروا عليها سي دي جون اللي خدموا بلادهم فريمون كيموتوا على بلادهم انا جي ادوري ديك لا سيتويانتي ديالهم سي دي جون اللي ما يسمحش ليك انك تقلل ليهم من قيمه بلادو و سي فريمون دي جون جوستومون qui peuvent nous servir d'inspiration ها ثاني كنهضر لها على لو فواياج ديالك Il y a eu des voyages de droite à gauche, عندنا في المغرب aussi واحد يمشي عندنا مناظر واعرين هنا في مناظر المغرب. ولا هبط قنيطره مهديه ولا شوف كاين بزاف كاين المغرب عزيز، كامل فريمون، vraiment غوزنيقة، دي بيزاج واعرين، واعرين سي سا، فريمون نقدر ناكدها ونقولها شي 3 ولا 4 مرات حيت شحال من واحد جا المغرب دي زارتيست انترناسيونال جاو حتى المغرب ولقاو لو خصوص دانسبيراسيون في المغرب با وي با وي بحال جيمي بيج جيمي بيج كان هنا كان لي جيم رولينغ تا ستونز هو حتى هما كان. كانوا هنايا en tant qu'artiste oui c'est ça c'est ça Donc, c'est des artistes reconnus de des niveau légendes. mondial. سورتو هما ملي كيجيو من داك لونيفير ديالهم يعني في داك العيش ديال العالم يعني لو موند ويسترن دونك كيجيو لهنايا راه سي فريمون تبديلات، فري شونجمون 380 justement je trouve que le changement le voyage c'est lui qui est l'élément instigateur de l'inspiration Le voyage, effectivement, oui. Peut-être qu'ils étaient en manque عندهم Ouais. ou là وصلوا لواحد البرن Bon, je vais pas de les artistes mais en général واحد يبغي مثلا ما يفكرش كاع في الانسبيراسيون ملي تلقى راسو مسافر وجاتو شي فكره ouais علاش حيت بدل لونفيرونمون دار واحد لاكتيفيتي كي لا تشالنجي هو براسو il se retrouvé في واحد لو مومون تري ديفيسيل بغى يخوي راسو مي بون اوني دي زونتربرونور تيجيونا دي زيدي وحنا ناعسين راه الا جينا نبيعوهم راه ما كرهناش دي زيدي وتشوفهم لو لوندومان تيترياليزاو وراه هنا غنبقاو فهمتي هنا غون فاز دير صافي انا نتكا اللور نبقى نفكر في شي دي زيدي زوينين ونبيعهم راه خرجوا دي بلاتفورم اللي تيبيعوا فيهم دي زيدي داكور كيفاش هاد القضيه هادي دابا بلاتفورم كتعطيك دي زيدي على نيمبورت كوا الا لقى شي واحد عنده اون فادير سي ان ابورتور ديدي ماشي ابورتور دافير مي سي ان ابورتور ديدي وإلا انا انفستيسور وعجبتني ليدي ديالك راه غندير ناخذ معاك كونتاكت ونشوفوا سي جو بو انفستير ونشوفوا سي ان اكور ميتويال اونتر لي Il y a tellement d'idées de business d'abord tu peux faire l'argent من اي حاجه سي لير ديجيتال راه يا تيلمون دو سيرفيس اي دي فوا غير من شي حاجه ناقصه وي تقدر تخرج منها اون ابليكاسيون كومبليت وي Imagine TikTok خرجوها à travers peut-être une application une fonctionnalité manquante في كتبقى Instagram تسبيسياليز تلقى واحد هذه هي باش تمشي في لا نيش مي tu approfondis encore تستغنيها وتتولي خدام على ديك لا نيش جوستومون حيت كتلقى كاين شي واحد كيستعمل فيسبوك ما عاجبو غير
باغ اكزومبل غير داك ليليمون ديال لي فيديو ما عجبوش كاع دوك لي جروب وداك الشيء الاخر انت فاش كتجي كتصايب ليه اون سوليوشن فيها غير لي فيديو pour lui c'est le parfait tu l'as acquis voilà c'est ça l'acquisition elle est assurée et approuvée à 100%. ça peut servir les auditeurs ديالنا يعني اللي كيقلب على اون دي بيزنس شي حاجه يقدر يفكر في هذه القضيه بلاص ما تجبد شي حاجه من لو نيون سكي اون شوز بيان مي تقدر تشوف دي شوز كي مارش ديجا في لو مارشي وانت تحاول خذ غير اون سيكسيون منها وقادها دو فاسون سيباري وقادها زوينه اون بون اي دو فورم وفوالا وبيع غير داك لو تروك بور لي جون اللي عجبهم غير داك لو تروك. عندي داخله في واحد لو بوين اللي كنت باغي نهضر عليه هو ديال الانسبيراسيون سي لا ريشيرش اون فيت. داكور لا ريشيرش حيتاش دابا دزنا للدومين بلوتو سيونتيفيك دو لانسبيراسيون شويه لا ماشي غير لا ريشيرش دانفورماسيون انا ماشي يعني اي واحد يقدر يديرها وي سي كتدخل لجوجل كتقلب على داكشي اللي بغيتي تانسبيرا فيه هادشي لو جونغ دو شوز اللي تقدر تتعلم من اون ريشيرش كتقلب كاين لي فوروم كاين لي بودكاست كاين يوتيوب تا هو في الفيديو ça peut paraître évident ولكن راه الناس ما كيديروهاش ما كنغوغليوش اذا كنتي فريمون كتقلب باغي توصل لذاك لوبجيكتيف راه غديرها سي سي لا موندغ دي شوز ما كنقولش لك غتمشي لكندا تمشي لواحد لونيفرسيتي غتلقى فيها واحد الانفورماسيون واش تقدر تقول لنا un peu plus sur يعني شنو باغ اكزومبل tu vas rechercher ولا سي كتشوف انت اللي باغ اكزومبل كتقلب على بغيتي تقلب على خدمه كتمشي تشوف لي ريكروتور باغ اكزومبل هذا سي ان سوجي اللي اللي بعيد الصراحه في شكل مي سي سا واحد باغي مثلا سمحوا لي نعطيكم ان اكزومبل بيتيت واحد باغي يفو سو بيرفورمي لوي باغي يبدل حياته باغي يبدل كيفاش يتصرف دونك غيمشي يشوف واحد لي بودكاست اللي تي يدون دي كونساي على لا في على الكوتشينغ اي تو دونك يسبي سبيسيفي دونك هادي سيتي ان بوين تري انتريسون اللي ما كيديروش بزاف ديال لي جون. اوكي جون بيان سور من شنو لاج ديال جون عرفتي اللي كيقول جون في ان 2020 غادي نقول جون سي 15 15 de 15 ans. واو اوكي حيت دابا راه كنشوف دي جون كي ترافاي في لي كوميرس واللي عندهم 16 كتلقاهم دي مليونير. خويا شفت انا واحد 14 13 14 بدا ما بغيتش تفهمش هذوك سي سون دي كا مي سي دي كا on va pas dire précoce ولكن c'est bien de s'intéresser, c'est bien. Mais il faut يكونوا غير شابوتي مع لي بارون ولا ان توتور ولا فهمتي ماشي الواحد يمشي من ذاته راسو ومازال صغير وما عارفش البيزنس ويتلح فيه جوستومون الا كانوا بروبليم لي دو لوا اللي نقدروا بيتيت نهضروا عليهم فيوتورمون ولا شي حاجه الواحد اللي تفادى ويطيح فيهم ا ton avis الا كانوا دي بارون اللي كيسمعوا علينا يعني qu'est-ce qu'on peut leur dire il échafaud que leurs enfants à l'âge de je sais pas 12 ans 13 ans بداو ils s'intéressent au digital et surtout s'intéressent à construire une communauté كتبعهم surtout sur Insta des bébés influenceurs دراري صغار صاحبي عندهم une communauté وكيبداو يتعاملوا avec des sponsors parfois ولا يقدر تجي une idée عندهم مع le développement شنو نقدروا نقولوا لهاد لكن ابخي تو راه ما يقدر يدير حتى حاجه الا ما كانش لاكور ديال سي بارون وي بيان سور ولكن كاين لي بارون اللي يخافوا وكاين اللي يقول لك لا بالعكس جو لو موتيفي خصو يموتيفيه ويخاف عليه خصو يموتيفيه دون لو سونس ما يقولش ليه لا داكور مي غير اونكادري جو سي جو انا بعدا كنشوف سي جوست كيسيون دونكادرمون يعني ديك الساعه فوالا جو سوي داكور افيك حمزه حيت وي حيت الا هرستيه وهو صغير غادي تحيد ليه داكشي اللي كيدير ديك الساعه وغادي تهرسو في لو ريست ديال حياته هو بلو دامبيسيون هو اكزاكتومون هو في داك لاج ديال سي فريمون لو ديبي دو سون ريف لو ريف ديالو يلاه كيتفورما مازال يعني الناس كبار ومازال لو ريف ديالو ما قدوش فريمون يسيرني يقدروا يصبروه بشويه ويوريوه مثلا دي جون اللي بيزنس مان وسكسسفول دابا ويوريوها هما كيفاش داروا حتى وصلوا لهاد ils sont pas commencé très tôt à l'âge de 13 ans بداو peut-être à l'âge des 20 ديالهم donc في داك لو مومون ils doivent les instruire ويقريوهم ويدوكيوهم encore plus justement c'est le rôle d'un parent en tant que parent فاش كتبغي دير وليدات في الاول tu signes sur le fait que c'est ton job دير de la recherche وتخدم على راسك بور اونكادري ولدك كيل كو سوا لو ديلير ديالك سي سور يعني واخا تكون نتايا خدام جو سي با موا تو ان بانكيي ولدك في لو ديجيتال في ديك ان انفلونسور ولدك صغير سي طون رول دو فير دو لا ريشيرش دو تو رونسيني في هذا لو دومين كوم سا تو بو لونكادري كوم سا داك الوليد il est en même temps il découvre هذا لو موند mais en même temps on le protège parce que مازال دري صغير مازال il a besoin de d'orientation d'expérience de la vie c'est ça
C'est ça. Et bien sûr, ما يخليش قرايته. Bien sûr. Ce qui est le truc. C'est la base. C'est la base. Voilà. راك عارف les acteurs de Harry Potter par exemple, راك انا صاحبي تيقراو وتيمشي يمثل هاري بوتر. تخيل معايا ربما. Et puis ils ont permis bien sûr en négociant et en collaborant avec les écoles كتلقى لهم يعني des horaires spécifiques à eux et des emplois du temps dialogue, mais tu peux le faire collaborer entre les deux. Ça, en ce qui concerne les enfants entrepreneurs. Bien sûr, une fois que 18 ans, dès que ça, c'est à lui de décider de son propre sort. Parfait. Alors, juste pour rebondir sur ce point, le point à part la recherche, c'est la pratique. C'est vraiment, je trouve, le point, ça va compléter la réflexion. C'est la pratique. Ou c'est surtout un petit conseil pour les gens qui veulent provoquer l'inspiration. يعني شنو كدير كونكريتمون كتسد على راسك في ان انفيرونمون دو ترافاي كتكونسونطرا حيد ديفيرتيسمون سد فيسبوك سد كلشي سي با لو مومون كتكونسونطرا على داك السوجي اللي باغي تهضر عليه ولا دوك لي زيدي فايشه اللي تخدمهم وكتبقى tu pratiques tu notes tu fais يعني tu élabores des plans des structures و سي سور فاش كتكونسونطرا انا جو تروف كدوز ديك الساعه الله راه هكاك كتبدا كتدخل في واحد الدوامه كتدخل في واحد لا زون دو كونسونطراسيون ultime يعني انا كنهضر لك على ديك لا زون ديال كتكون تيلمون كونسونطري كلي شي حد حل الباب بالزربه كتخلع راه هذيك لا زون ديك الخلعه فريمون كيطلعك من ديك لا زون حاول بروندر داك لو فيلم فو تو ريفير مي حاول تعمق في هاد لا زون دو كونسونطراسيون و سيغتينمون فاش كتدخل ليها حتى لما تانسبيريتيش كتخرج بان كروكي ولا اون فاسون دو ترافايي كي فا تو بيرميتر تسهل عليك الخدمه من بعد هو اللي تدير في بلاص دي سيبور اللي هضرنا عليه في الاول يا اما ميمو يا اما كروكي بحال اللي قلتي ولا exactement ben voilà on a bien parlé de l'inspiration et surtout de façons diverses pour trouver de l'inspiration ça dépend على كل واحد صاحبي وكيفاش كل واحد كما يلي كل واحد وقتاش كتقدر تجي الانسبيراسيون بحال دابا انا بيرسونيلمون كتجيني بالليل داكور انا في الليل ابخي مينوي عاد انا سي مريح معنا فامبير اصاحبي ابخي مينوي عاد كيبداو يجيوني لي زيد داكور alors que moi c'est l'inverse خصني نفيق بكري 6 الصباح هكاك سورتو عرفتي من ديك 6 الصباح ل 9 ل 10 انا بور موا سي صافو شي داك هو التوب البيك ديال لا بيرفورمانس ديالي اون تيرم دو تروفي دي زيدي انا العكس انا الا كنت باغي فريمون نخدم مزيان كنفيق الصباح ولكن ماشي على قضيه الخدمه هذه الانسبيراسيون لا انا هضرت على الخدمه كنخدم في الصباح وكنت انسبيرا بالليل هذه بلانسي كيدمر بالصباح ويفكر بالليل شي اخي انا سي سا ديبون داكور سي tout au long de la journée bon voilà c'est tout au long de la journée nice restez inspirés les gars اسمعوا de la bonne musique تفرجوا في الافلام سوا نتفليكس سوا sur votre PC سوا n'importe ولا سيروا les salles de cinéma une expérience dans la salle de cinéma ça vraiment c'est une vraie expérience ça كتدخلك بحال شي واحد العالم وكتخرج من بعد tu as toujours des idées nouvelles rencontrer des gens n'ayez pas peur des gens يعني rencontrer des gens تلاقاو مع الناس construisez un network soyez open soyez vulnérable ما خاصش الواحد ديما يكون واعر ما خاصش الواحد ديما يكون solide soyez vulnérable راه c'est quand on est vulnérable que فاش que on peut changer, on peut progresser. Parce que الراس اللي ما يدورش راك كودي هذا ولا فوالا راك فهمتيني. Et puis voilà, on espère que هاد les astuces اللي عطيناكم يكونوا ينفعوكم. On espère que on vous a inspiré justement à travers ce podcast. Si c'est pas le cas, on vous a diverti. Si c'est pas le il a déjà l'inspiration قولوهم لينا باش نقدروا. وجوستومون صاحبي حنا راه هاد البودكاست نيش كيعاوننا باش نتانسبيرو. ورا شي حوايج كاع او مومون دو بودكاست انسبيرينا باش قلنا ياك علاش اخويا كضرب في الطابله علاش باش بين بان راه فريمون انسبيرا